ايه ده؟ الاكل ده كله ليا انا؟ كل يا سلباب مطرح ما يسر يمر. زوز اختي عامله الاكل ده كله بايديها وغلاوتك لما عرفت ان انت جاي. تسلم ايدك يا ست الكل. تسلمني يا سلباب. عن اذنكم لحسن متضايقه شويه. كل بالهنا والشفا. حاضر. مسكينة مسكينة وطيبة وحظها وحش وقليل في الدنيا دي. ليه بس كده قفل الشر؟ جوزها قصدي طليقها رمى عليها اليمين التالت وهي حبة عيني بتحبه وبتعشقه ونفسها ترجع بس محتاجة محل. قصدك خروف يعني؟ ما اسموش كده، احنا عايزين واحد خدوم يكون مننا. مننا؟ قصدك انا بقى؟ احبك وانت فاهمني. ده شكلك كده انت اللي مش فاهمني خالص. ده انا عايز اناسبك واجوزك اختي. مش انا الحمار اللي هتشيله البرتقه لعنه. انا مش خروف. تصدق انت مش خروف بس فرخه يا كلب. ماشي قوم يلا قوم يلا مفيش اكل.